الراب ما بداش بفلوس والشهرة والدريات و followers، الراب بدا بالناس اللي ما كانش عندهم صوت. Straight out of Compton. Crazy motherfucker named Ice. من الزناقي المحشرين ديال البرونكس وهارلم، نيويورك سيتي، الناس بحال جراند ماستر فلاش كانوا كيعبروا على الواقع ديالهم، الفقر، الجريمة والحياة اليوميه. هنا الراب كان message وماشي business. فنانة بحال توباك ونوتوريوس بي اي جي بقاو محافظين على ديك ال realness ديالهم، ولكن الشهرة والشركات من تما كلشي تبدل، marketing، تبييض الاموال، الى اخره، والراب ولا صناعه، بيع وشري. مثلا فنانة بحال دريك ولاو كيديروا pop hits عالميين بسميه الراب، ماشي غير تراكات عاديين ديال الراب. ولكن واش هادشي خايب؟ الراب كبر بزاف ولا ضروري خصو يكون commercial؟ وفي وسط هادشي كامل باقيين كنشوفوا شي وحدين real بحال جي كول، كندريك لامار، جي اي دي، وزيد وزيد. ولكن كاينين بزاف اللي دايرين هادشي غير مشروع وبيع وشريه. دابا السؤال هو: واش الراب اللي تبدل ولا حنا اللي تبدلنا؟